نعرفش باش نقول حاجات على حكاية التوراث. اولا ساعة راهو صاروا في سبيطار حبيب بورقيبه، à part تورات اللي شفناهم اللي صارت في العيادة الخارجيه، صاروا 70 tours dans les normes في ال bloc opératoire في صمت، خاطر العباد اللي عملوا شيء هذايا طب واطار شبه طبي، ما لهم حاجتهم دعاية لا بحتى شيء. نحب نحييهم، طهروا donc في احسن الظروف 70 صغير. هذا je tiens à le dire، معناتها à l'hôpital Habib Bourguiba il y a des gens qui sont capables de faire de bonnes choses، de la bonne médecine. mais par ailleurs il y a eu quelque chose اللي ماهيش معقول. والتورات هذوك ما شفنا اللي شكون اشرف عليهم شخصيا وكان حاضر؟ مدير المستشفى. مدير المستشفى اللي هو مش ممثل وزيرة الصحة، ممثل الدولة التونسية. ممثل الدولة التونسية جاي أشرف على حاجة اللي ممنوعة ب circulaire تاع الجمهورية التونسية. العباد ندوا، ريناشي قرار؟ لا. انا انسانه régalienne، عندي حاجة اسمها الدوله. الدولة ممثلها اخطا خطا فظيعا. bon، سمعنا qu'il y aura une enquête. l'enquête قداش يحب لها؟ احنا بينا سمعنا. اي l'enquête هذولي apparemment c'est une enquête qui va prendre des années، pour ne pas dire des siècles، alors qu'au fond l'enquête aurait pu être faite très rapidement parce que les photos étaient là. و les vidéos aussi. Et les vidéos étaient là. والسيد الممثل الشخصي عندي انا مدير سبيطار هو c'est le représentant personnel de l'État، ça veut dire تاع وزير الصحة، mais au-delà des présidents de cet État. معناتها ايش صار؟ ايش صار؟ بالعكس، pire que ça، pire que ça. On a vu des hauts responsables qui ont été limogés. Et il faut revenir sur ça. Des commis de l'État، عباد بناو الصحة، qui ont été limogés. Et c'est une perte sèche pour la santé. كباش فداء مشيو في الساقين. Et le premier responsable، manifestement، il sera gratifié، il va aller nous représenter en Chine. معناتها السيد هذايا لازم نشكروه على الشيء اللي عمله. Ça، c'est très grave. علاش l'impunité اليوم؟ C'est plus que ça، on est en train d'encourager les fautifs. اللي مرمدوها هيبة الدولة، قاعدين نقولوا يعطيكم الصحة وباش تمشيو تمثلونا حتى في الشين. Alors que je suis désolée، le dossier de l'hôpital chinois ما عنده حتى علاقة بمدير المستشفى. ماهوش هو المسؤول على سبيطار جديد اللي باش يعملوه الشنوة. هو حدود السلطة نتاعو والنفوذ نتاعو هو كسبيطار اللي فشل فشلا ذريعا بتواطؤ من وزارة الصحه. احنا كي نشوفوا هذا شو نقولوا؟ نقولوا finalement on lui demande justement de mal gérer cet hôpital puisqu'on le gratifie quand il راهو خرج circulaire من وزير الصحه. احنا وزير الصحة ماهوش شخص راهو. احنا وزير الصحة هو وزير الدوله، هو وزير الجمهورية التونسيه. صارت circulaire en 2016 تقول que ce qui s'est passé في consultation externe est interdit. Et il a été fait sous la supervision de monsieur le directeur général.